وكي تزاقات عليها وخافتك لا ترفع عليها قضيه، قالت صاحبتي اللي حرشت ماشي انا اللي حرشت. ظهروا فيه زوج يعرفوا اوبيرا، ظهرت حتى العائلة تعرف اوبيرا. وانا نقول اوبيرا علاه يعرف عمومك وعلاه يعرف خوالك. قالوا لنا بنتنا تخدم في التيك توك عادي وتخدم مع اوبيرا. هذه بوها قالها اليوم. C'est-à-dire مانيش نكذب madame، c'est-à-dire راني علاش كاينين زوج ريمات في سطيف، كاينه ريما غاجاتي اللي انت هي مرت الطبيب، وكاينه ريما غاجاتي زوجة واحد يبيع الغبرة في سطيف. انا كي خرجت المرة الاولى وقلت لكم ريما، علاش ما جاتش ريما مرت الغبارجي؟ علاش جيتي انت ريما مرت الطبيب؟ Parce que انت هي عرفتي روحك جيتي. كاينين زوج ريمات في سطيف، ريما غاجاتي كاينه انتيا مرت الطبيب، وكاينه مرت واحد يبيع الغبرة. على ما جاتش مولات الغبرة؟ على جيتي انتي؟ Parce que الاخرى ما فهمتش les codes اللي قلناهم ماشي عليها. انتي الاولى رحتي تجري عند اوبيرا، انت هي الاولى رحتي تجري عند اوبيرا. وباش نقول لك باللي حكمناك باللي هذيك هي انت، روحي نقول لك درنا لكم petit piège، un petit piège بزاف شباب بزاف هايل. قارعة تشوفي نوري لك باش نعرفوا باللي انت اللي راكي contact معاه. قارعة تشوفيه وين راه؟ هذا قرع نشرح لكم الناس اللي تستخدم الواتساب، ياك انتوما كي تبعثوا الرسالة من هاتفكم واش يخرج؟ يخرج هذه الجهة، ياك انتوما كي تبعثوا رسالة. انا ثاني قال لك ماشي هي ماشي هي، ما عنديش contact معاها، ما عندكش contact معاها. نبدنا ال numéro تاع التليفون، المرسول بعث هذا الشيء، OK. هي واش بعثت؟ هي بالك عندها كاش واحد في البلاد ضرب في كاش application. هي واش بعثت؟ شوف فتحي ابراهيمي، فتحي ابراهيمي زعما عين الدفله 25 سنة، الاخر قال oui وخلصت المحادثة. هذا ال capture عند من بان الحشيه، بان عند اوبيرا. ايوا ما راناش غالطين فيك. ال capture message وصلك مع الحشيه على 5، اوبيرا داير ال live على 8 وحطه وقال لكم وعجبني اوبيرا، عجبتني كي قلت لنا صايرة انا جبدناه فتحي وابراهيمي و25 سنة. يا وشوف نضحك عليه، شوفي نضحك لواحد ما حبيش نحكي في هذا الشيء، ما حبيش نحكي، mais غادي نفرشكم تاع الصح. نضحك قال لكم فتحي ابراهيمي وجد روحك صاي غادي يجي يرفدوك. واش نقول لكم، وهذه puce الكترونية هي كتب، ما على باليش هذو من جابتهم. الراجل واش قالها؟ قالها غير oui باش نشوفوا est-ce que ال capture توريه لنا في ال live ولا ما توريهناش في ال live. وريت لنا ال capture في ال live. يا تحبسوا الكذب ياك، يا غادي نزيد نفرش واحدة من الزوج. يا تحبسوا الكذب وتقولوا كارولي راهي طالبه دراهم وكبار بوها الصباح يقول فيها، ياك كبار، قال لهم راهي طالبه دراهم كبار. اويلي دراهم كبار وانا لا قليله، انا مين نشوفها كبيرة عليا. روح شد بنتك، روح شد بنتك، روح شد بنتك. قلت لكم راني هضرت لكم في قضية واحدة وما تعمقش فيها، قضية الدعاره اللي خرجتي منها خوك، ياك. نزيد نسمع كذبه parce que انني جايبه غير الصح، نزيد نسمع كذبه باللي راني طالبه دراهم، باللي راني نهدد دار الشرع نحلها لكم منا حق ربي. الملف الاول والملف الزوج والملف الثالث والملف الرابع. يشد هذاك النقش علينا اهلا وسهلا. ما تشدوش بنتكم، مكاش حنا اللي شدنا. وتصاويرك ما مش غير عند كارولين، انا قلت لك عندك تصويره في البحر لابسه هكا حاجة في ال noir ومنها من الموف ودايره نواظر كحلين ودايره sac à dos كي من هكا ياك وهكا متصورة. عندك تصويره فيستا حمراء، عندك تصويره لابسه Van Cleef تاع ذهب و Cartier تاع المسمار، ودايره كي من هاك وقاعدة في قهوة هاك، والعبايه مفتوحة منا. راني نقول لك واش كاين مدام، اني نحكي لك واش كاين. ما تضلوش تكذبوا على اسمي. مانيش طالبه منكم دراهم، مانيش طالبه منكم دراهم، لا انتي ولا فاميلتك. انا اللي راني طالباته شدي روحك، خاطرش انت اللي قويتي علينا بالدعم. يخرج يهدر في وحده طيح عليه بالسبوعه، ما يحبش بالكذب. كون جاي يقول غير الصح. قال لك كارولين قتلتي خوك. انا خويا مات 79، بيني وبين خويا تقريبا وقيت 20 سنة بزت. ما عنديش كاع خو مؤخرا مسجل في حاله وفاه. حالة وفاة عندنا في العائلة واحدة، 79، 1979 مات فيها خويا مولا 11 سنة. هذه القصة اللي كان دايرها في ال live كنتي تدعمي فيه بالسبوعة. يا تحبسي يا نحبسوك، واحدة من الزوج. يا في Louis Vuitton على الرجال، راه يروح في ديور على الرجال، راه يروح. روحوا نوريكم رزقكم وين راه، روحوا نقول نوريكم حبيب القلب واش وصله التالي. اروح نوريكم حبيب القلب واش وصله. شوفوا حبيب القلب واش وصله. هذا كامل من رزق العوفي. البارتمان اللي شراتها في باري من رزق العوفي. ال Van Cleef اللي شريتيها الاوبرا فيها ال diamant الابيض، خرج مرة لابسها في live وما زادش كاع لبسها، من دراهم العوفي. Louis Vuitton اللي خرج البارح لابسها ويقول لي كارولي كحلي، من دراهم العوفي. passeport والاقامة اللي راكي تخدمي لها فيها والمحامي اللي درتيه له على الاقامه، من دراهم العوفي. مانيش نكذب عليك ومانيش نوحي عليك وما نضربش خط الرمل عليك. ردوا بالكم تخرجوا تقولوا كارولي راهي طالبه الدراهم. انا كون جيت طالبه الدراهم نخرج بوجهي كيما راه نقولها في live. يلا البنات، اوبيرا راني جايتك حشيه على ال passeport، غادي موك نقل حالك. اوبيرا مازال ما كملنا قصة ال passeport. اليوم غادي نوري لك كامل الايميلات اللي تبعثوا لمصلحة الهجره، ونوري لك النوامر اللي عيطوا بهم وهضروا معاهم شحال دقيقة تاع المكالمة اللي هضروها. اليوم نوري لك الملف تاعك وين راه واصل.